ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ خليني اسألك سؤال صغير. عمرك حسيتي ان جواكي كلام كتير ومش قادرة تطلعيه؟ عمرك وقفتي قدام حد بتحبيه، شريك حياتك، مامتك، باباكي، صاحبتك، حتى لو حد معاكي في الشغل، وقلتي طب اقول او اسكت؟ طب لو انا قلت ممكن يزعل؟ طب لو ما قلتش انا اللي هتعب بعد كده؟ فالنهاردة عايزين نكسر الدوامة دي، عايزين نفهم يعني ايه تفاوض عاطفي، يعني ايه اطلب احتياجاتي من غير ما احس اني محتاجة ابرر نفسي، من غير ما اخسر اللي قدامي ولا اخسر نفسي حتى. التفاوض العاطفي ده مش شطارة، ولا بقى ناس بتبقى فنانة في الكلام ولا عندها قوة ولا سيطرة. التفاوض العاطفي هو اعلى درجات النضج العاطفي اللي ممكن الانسان يوصل لها. انك تعرفي انت عايزة ايه، وتعرفي تقولي ده، وتفهمي اللي قدامك كمان كان عايز ايه، وتوصلوا لمساحة مشتركة. وهو ده المفتاح، هو ده المفتاح اللي هنتعلمه النهاردة بالتفصيل، بالراحة وبعمق، من غير ما تحسي بملل. واثقة انك بعد الفيديو ده هتشوفي نفسك والعلاقات بعيون تانية خالص. فلو مهتمة كملي الفيديو لغاية الاخر. انا ماريا ودي قناتي ماريا وفوتة مطبخ، ويلا نبدأ. الجزء الاول، احنا ليه بنواجه صعوبة في ان احنا نعبر عن احتياجاتنا؟ بصي، الموضوع مش ان احنا ناس ضعيفة، ولا اننا مش عارفين نتكلم، ولا اننا مش بنفهم اساسا، بس الموضوع اعمق من كده. الموضوع ليه علاقة باللي اتربينا عليه، بالرسائل اللي اتغرزت فينا من واحنا صغيرين من غير ما نلاحظ. يعني اسألي نفسك كم مرة انت سمعتي مثلا من اهلك، من طريقة تربيتك، ان عيب، ان ما ينفعش البنت هي اللي تطلب، خليكي مؤدبة، ما تضغطيش على حد، لو حد زعل منك يبقى انت الغلطانة، او اسكتي وخدي اللي جاي، الاهم ان الناس تبقى مبسوطة، مش مشكلة، تعالي على نفسك شوية، انتي بنت خليكي لطيفة، ما تبقيش هجومية. الكلام ده كله بيتجمع وبيتنحت جوانا شعور كده ان طلب الاحتياج ده غلطة، وان التعبير عن الغضب ده خطر جدا. فان انا اقول لا فانا مثلا هبقى ناشز، وان انا لازم نكون كويسين طول الوقت. على الجانب التاني مشاعرنا واحتياجاتنا وغضبنا وضيقنا كلها تتراكم فوق دماغنا، واحنا بدل ما بنقعد نتكلم ونقدر نعبر عن اللي جوانا، فاحنا بنبتدي نكتم. بدل ما نواجه اللي قدامنا نبتدي نتنازل عن حقنا مرة في التانية، وبدل ما نطلب نستنى نسكت احسن، لحد ما بنوصل كده لمرحلة ان احنا مش عارفين نفرق ما بين انا فعلا مش عايزة ولا انا خايفة اطلب. التفاوض العاطفي بيصحي الجزء ده بقى فينا، بيفك بقى العقد كلها اللي جوانا، بيخلينا نتعامل مع نفسنا بشكل فيه صدق، ونعرف نتعامل مع الناس بوضوح اكتر من كده بكتير. الجزء التاني، امتى اعرف افرق ما بين ان ده تفاوض عدواني او غير عدواني؟ هقولك، في ناس لما بتزعل بتقول خلاص انا هستغل قوتي بقى وافرض اللي انا عايزاه، وده هو ده التفاوض العدواني. يعني مثلا بيكون صوتك عالي، بتبقي متحكمة، تقعدي تلومي باستمرار، ضغط، تهديد، بتستخدمي مشاعر الذنب للي قدامك. يعني لو فعلا بتحبني كنت عملت كذا، او انا مش هكلمك تاني لو ما سمعتش كلامي، او انت عمرك ما بتفهم، او يا انا يا كذا. هل ده بينجح؟ ممكن، يعني ممكن كم مرة ينجح، لكن على المدى الطويل العلاقة بالشكل ده هتبقى مليانة خوف وسلبية، مش هتكمل. لكن على الناحية التانية في التفاوض الغير عدواني، ده بقى بيكون الحوار اللي بيطلع احسن ما عند البني ادم. يعني بتبقى كلمات كده مرتبة وكويسة، محترمة، بتكوني فاهمة اللي قدامك، عندك قبول، شفافية، بيكون طلبك واضح برضو، متعرفيش تلفي وتدوري. يعني مثلا انا محتاجة دقايق ان انا ارتب مشاعري وبعد شوية ممكن نتكلم. يعني مثلا تقولي انا لما حصل كذا كنت متضايقة جدا، ممكن نلاقي حل بقى يناسبنا احنا الاتنين، او انا محتاجة دعمك او وجودك مثلا بيفرق معايا. طلبك بشكل واضح جدا، انت مش بتلفي وتدوري، وفي نفس الوقت انت طلبك مؤدب ومليان مشاعر. والنتيجة ان الراجل اللي في حياتك او صديقك او مامتك هيحسوا انك بتتكلمي من قلبك، مش من الغضب اللي طالع من جواكي، وده بيكون اقوى 100 مرة. طيب ايه الادوات الاساسية علشان ابقى الشخصية دي اللي هي بتتفاوض بشكل عاطفي؟ اول حاجة لازم تكون عندك هي الوضوح. يعني اول خطوة، اوعي تروح لحوار وانتي مش عارفة انتي عايزة ايه. يعني غموضك ده هيبقى فيه توتر، لكن وضوحك ده تحسي ان انتي قوية وعارفة انتي بتطلبي ايه. فقولي لنفسك انا محتاجة ايه، او كمان ليه ده مهم بالنسبة لي، وايه اللي يخليني احس بالراحة.
زي مثلا انا محتاجة وقت لنفسي نص ساعة في اليوم، او انا محتاجة نخطط سوا لليوم بدل ما كل حاجة بتحصل فجأة. كده انتي فاهمة وعرفتي تقولي انتي محتاجة ايه بشكل واضح جدا. تاني حاجة انك تعبري عن المشاعر بتاعتك من غير ما تقعدي تلومي. يعني بدل ما تقولي انت دايما بتتأخر، جربي مثلا تقولي انك لما بتتأخر بحس ان انا دايما مستنياك، ببقى محتاجة امان، فانا نفسي افهم الوضع ده، انت امتى هتتأخر وامتى هتيجي بدري. شايفة الفرق؟ الجملة التانية تحس ان هي بتفتح باب الحوار مش باب للحرب. تالت حاجة استخدمي جمل انا بدل انت، ودي بتبقى اقوى الادوات. يعني بدل انت غلطت غيري، قولي انا اتضايقت لما حصل كذا. بدل ما تقولي انت مش مهتم، غيري الحاجة اسمها انا محتاجة اهتمام اكتر الفترة دي. رابع حاجة انك تكوني بتعرفي تسمعي، يعني انك تسمعي بقلبك مش بودانك بس. يعني بدل ما تهاجمي ممكن تقولي له انا مش فاهمة قصدك، انت ممكن تشرح لي اكتر. ده بيكسر جدار الدفاعية اللي عند اللي قدامك. واقترحي حلول، يعني مش مجرد انك تقعدي تشتكي وخلاص. يعني مثلا قولي ايه رأيك طيب لو جربنا كذا، ممكن نعمل اتفاق بسيط هيريحنا احنا الاتنين. يبقى بدل ما انتي دخلتي بمشكلة واللي قدامك خلاص تحسي ان دماغه وقفت، لا انتي دخلتي مشكلة واقترحتي كام حل كده ممكن هو ده اللي يساعدنا. طيب انا عملت كل ده وانتي فاكرة ان الموضوع سهل، لا ده انا بلاقي رفض وبلاقي ان اللي قدامي عمال يقاوم برضو. طب اعمل ايه؟ هيحصل رفض، اكيد هيحصل رفض وده طبيعي. احتمال اللي قدامك يقولك ده مش وقته، انا مش شايف اصلا ان في مشكلة، او ايه ده انتي بتكبري الموضوع. ساعتها اعملي حاجة بسيطة، ثبتي نفسك، ما تتعصبيش، واهم حاجة ما تتعصبيش وما تقعديش تدافعي برضو. ما ترجعيش برضو بقى للخوف القديم بتاع يمكن عنده حق، يمكن مش عارفين، لا احنا برضو هنفضل ثابتين زي ما احنا. قولي انا مقدره انك شايف ان الموضوع بسيط، بس هو بالنسبه لي انا مش بسيط، ومحتاجين نلاقي حل يريحنا احنا الاتنين، وانتي ثابته وانتي هاديه وانتي مش عدوانيه نهائي. قرري كل مره طلبك بهدوء ونفس الطلب هو وده اقوى رد. هيعود عليك انتي ايه بقى نفسيا من الكلام ده. لما هنتكلم عن التفاوض العاطفي، احنا مش بنتكلم عن موقف بسيط او جملة هتتقال في وقت مثلا المشكلة وده اللي هيريحك تماما، لا احنا بنتكلم عن تحول نفسي كامل ليكي انتي اهم من اي حد. احنا لما بنتكلم عن التفاوض العاطفي احنا مش بنتكلم عن موقف بسيط او جملة بتتقال، لا هو تحول كامل ليكي انتي في نفسك كلها. يعني التفاوض العاطفي بيشتغل جوه بقى كل بني ادم مننا على 3 حاجات. بيشتغل على الوعي بتاعه، وعلى ان هو يكون شاعر بقيمته، وان هو يكون منظم مشاعره. يعني ايه وعيه؟ يعني انك تبقي شايفة نفسك، شايفة احتياجاتك، شايفة الدوافع بتاعتك، شايفة ليه بتتعصبي، ليه بتسكتي، ليه بتردي، ليه ساعات برضو بتنفجري مرة واحدة. الوعي ده بيخليكي تفهمي ان غضبك ده مش حاجة ضعيفة، وان احتياجك دوت مش انتي ست بتدلعي، ورفضك ده مش قلة احترام برضو. تنظيمك لأولوياتك وان انت تكوني حاطه نفسك رقم 1 دي برضو مش أنانية. فالوعي بيشيل من عليك العبء اللي اتربيتي عليه من سنين طويلة، وبيفتح لك مساحة بقى جديدة، مساحة انك تسمعي صوتك الحقيقي مش صوت الخوف اللي جواكي، وانك تشعري بقيمتك. ده يمكن يكون اهم نقطة. يعني احنا طول عمرنا اتغرس جوانا ان قيمة الانسان في كم اللي بيديه للي قدامه، وقد ايه بيضحي وقد ايه بيستحمل، وكأن اللي بيقول لا ده انسان وحش قوي ودي على طول بتقول حاضر ونعم، فدي اللي كده الكويسة، وان اللي بيطلب احتياجاته ده بيبقى عنده مشكلة او بجح. لكن الحقيقة الانسان عنده قيمة لنفسه، هو اللي بيعرف يقول وهو مرتاح، يعرف يقول لا وهو مش مستريح، يعرف يطلب اللي هو عايزه من غير ما يكون خايف، ولا حتى يحس ان اللي قدامه هيرفضوه، يحس ان هو جواه ذنب ان هو رفض حاجة هو مش قادر يعملها. التفاوض العاطفي بيبني القيمة دي واحدة واحدة. أول مرة تطلبي احتياجك هتحسي ان انتي مغضوضة شوية ومتوترة، تاني مرة ممكن تحسي بشوية خوف بس طبعا هيكون أقل من الأول، تالت مرة هتحسي ان انتي قوية، رابع مرة هتحسي ان ده الطبيعي أصلا وان أنا المفروض أخد حقي. انتي في لحظة معينة هتتفاجئي انك بقيتي إنسانة تانية، مش بتسكتي ولا قاعدة لوحدك عمالة تتألمي، ولا بتستني ان الناس تحس بيكي وتقعدي بقى تبيني قد ايه انك متضايقة. لا انت بقيتي بتعرفي تعبري، بقيتي واضحة، بقيتي عارفة ان ليكي صوت مهم جدا ومسموع. التفاوض ده بينظم مشاعرك. لما تبتدي تتعلمي تقولي اللي جواكي مشاعرك نفسها تتغير، مش هتنفجري فجأة زي ما كنتي بتعملي، مش هتتكتمي وتنكسري، لا مش هتقعدي تلومي نفسك في كل مرة، ومش هتحسي انك لوحدك في العلاقة، مش هتحسي انك بتفكري كتير وانك مزودة الموضوع.
التفاوض العاطفي ده هيساعدك تنظمي المشاعر قبل ما تخرج عشان تعرفي تخرجيها صح وتوصليها للي قدامك صح، فيقدر ان هو فعلا يسمعك صح. وهنا بيحصل التغيير الحقيقي، لان كل مرة بتعبري انت بتتحرري من حمل جواكي كان بقاله سنين. كل مرة بتعرفي تعبري عن اللي جواكي علاقتك بنفسك انت بتكون قوية، علاقتك بالناس بتبني على ارض صلبة، مش على خوف بقى وكتم مشاعر ولا زيادة تفكير. الجزء اللي بعد كده اللي هيتغير جواكي هو الجزء الروحي. يعني الجانب الروحي هنا بس مش بنتكلم عن الدين، لكن عن روح الإنسان نفسها، عن علاقتك بربنا وعلاقتك بنفسك وعلاقتك بالسلام اللي جواكي. أول حاجة الصدق الروحي، إن إحنا ساعات بنسأل ليه علاقتي بربنا مش مستقرة، ليه بحس إن أنا متلخبطة، ليه قلبي ما بيكونش مرتاح. واحدة من أهم الإجابات هي إن أنت ما بتكونيش صادقة مع نفسك. يعني أنا لو مش صادقة مع نفسي، أنا إزاي هكون صادقة مع ربنا؟ هكون صادقة مع اللي حواليا؟ إزاي كل ده هيحصل؟ التفاوض العاطفي بيعلمك إن أنت تكوني، بتعلمك الصدق، بيعلمك إنك تعبري عن اللي جواكي من غير ما تزودي، من غير ما تنقصي ولا تجاملي ولا تخافي. كل ما هتبقي صادقة روحك دي هترتاح، قلبك هيهدى، وصوتك الداخلي هيبقى أصفى بكتير. هتخليكي تخشي في علاقات نظيفة. العلاقات اللي فيها خوف دي ما بتبقاش حب، العلاقات اللي بيبقى مليانة كتم وزعل دي ما بتبقاش أمان. العلاقة اللي بيتقالك فيها مشي حالك دي مش علاقة روحية أصلا. التفاوض العاطفي بيخلي العلاقة دي نقية، بيخليها مبنية على صدق، مبنية على احترام ومحبة، وضوح وتفاهم، وكل دي قيم روحية عالية جدا. وبتعملك كمان من جواكي حاجة اسمها سلام داخلي. يمكن أجمل حاجة هتحصلي عليها هي السلام ده. سلام انك مش مضغوطة، انك مش متحملة اكتر من طاقتك، ان مفيش غضب جواكي متخزن، ان علاقتك بالناس ماشية على نور مش على ضلمة وخوف وكبت مشاعر. الروح دي لما هتهدى جسمك انت هيهدى، نفسيتك هتتظبط وافكارك هتبقى احسن، جسمك نفسه هيبقى فيه طاقة بدل الروح الوجع اللي جواكي دي. وده هدف اي علاقة صحية وهدف اي نمو روحي في حياتنا. وهنا هقدر اقولك ايه الخطوات العملية اللي تعمليها هيخلي حياتك تتغير فعلا، مش بس كلام، ده احنا هنعمل تدريب يومي. اول حاجة انك تكتبي احتياجاتك دي بوضوح شديد جدا. مش انا مش متضايقة وخلاص، لا، اكتبي مثلا زي كأنك بتحكي لنفسك انا محتاجة وقت لنفسي، محتاجة مثلا دعم، محتاجة مساعدة في البيت، محتاجة حد يسمع لي، محتاجة حضور، مش ناس بتقولي احنا موجودين وخلاص، لا، انا عايزين يكونوا موجودين في حياتي فعلا. انا محتاجة ان انا احط حدود للناس اللي حواليا، او انا محتاجة ارتاح اصلا. كل احتياج في حياتك اكتبيه، واكتبي مشاعرك بصدق. يعني ما تكتبيش انا زعلانه، لا، اكتبي مثلا انا خايفه، او ان انا حسيت في وقت ان انا مش مهمه، او حسيت باهمال، حسيت اني لوحدي، حسيت اني ضايعه، او ان انا مضغوطه، او ان صوتي مش مسموع. كل ما هتعبري اكتر هتفهمي نفسك اكتر. ممكن تحضري جمل زي انا كذا واحفظيها، زي ما تكون حاجات كده صغيرة انت بتكرريها. يعني مثلا انا محتاجة، انا حسيت، انا بفضل كذا، انا مش مرتاحة لما بيحصل كذا، انا محتاجة افهم مشاعري. كل دي جمل سحرية بتغير الطريقة اللي الناس بتعامل بيها معاكي. استعدي نفسيا لان انت هيحصل مقاومة، اللي قدامك ده مش هيتغير في يوم وليلة، مستحيل. لكن انت مع كل تدريب انت هتكوني قوية وهتحسي اللي بتعمليه ده مش صعب. لو حصل رفض قولي ماشي تمام، خلينا نكمل النقاش بتاعنا ده بهدوء، لان انا محتاجة اشرح، انا لسه قدامي كلام كتير عايزة اقوله. وخليكي هادية، وفي كل مرة هتخشي حوار ادخلي الحوار مرة كمان من غير ما تكوني خايفة ومن غير ما تكوني مرتبكة. وممكن كمان عشان الحوار ينجح لازم تكوني بتقترحي حلول او اعملي اتفاقات. يعني مثلا مش بطلب انا هطلب كذا وخلاص، لا، قدمي ممكن حلول. يعني مثلا ايه رأيك نحدد وقت ثابت كل يوم نتكلم فيه؟ ايه رأيك نقسم المهام؟ مثلا لو في حاجة بتتعبك جدا وخلاص انتي مش عارفة توصلي لنتيجة، نقسم المهام دي ما بيني انا وانت. ايه رأيك نجرب مثلا طريقة مختلفة مثلا في حاجة؟ ايه رأيك ندي نفسنا اسبوع نجرب نظام جديد مثلا في البيت، او في طريقة النقاش، او في استقبال المناقشة، في اي حاجة. الاتفاقات الصغيرة دي بتغير العلاقة كلها من اولها لاخرها من غير ما انتي تكوني حاسة. وراجعي يومك قبل ما تنامي، اسألي نفسك قدرت على نفسي النهاردة؟ عبرت عن احتياجاتي؟ هل كتمت؟ هل كنت واضحة؟
هل اتكلمت النهاردة بتركيز ولا انا كنت خايفة؟ اتعلمت حاجة جديدة؟ في وقت محتاجة ان انا احسنه اكتر من كده؟ في اسلوب محتاجة ان انا اطور منه احسن من كده كان ممكن يجيلي بيها نتيجة مهمة؟ دي اهم خطوة انك تعرفي تتغيري بجد. لو انتي اتقدمتي خطوة صغيرة جدا حتى لو كانت صغيرة قوي احتفلي بيها. يعني لو قلتي جملة او عبرتي او قلتي لا باحترام، لو حتى انتي فهمتي مشاعرك احتفلي بجزء دوت. حتى لو محدش شاف، حتى لو ما كانش التغيير كبير او ملحوظ، حتى لو محدش قدر، انتي كفاية ان انتي شايفة الطريق اللي انتي ماشية فيه وان انتي هتمشيه. انتي مش في يوم وليلة هتكسبي نقاش، مش في يوم وليلة هتكسبي علاقات، مش في يوم وليلة هتغيري كل حاجة مرة واحدة. تغيير صغير جدا احتفلي بيه وشوفي قد ايه انتي ناجحة وبتبتدي تشتغلي على نفسك. وفي نقطة مهمة قوي يمكن محدش بيقولها، وهي ان التفاوض العاطفي مش بس بيغيرك انتي، ده بيغير شكل علاقتك انتي من جذورها. يعني لما تبتدي تتكلمي بوضوح وتسمعي بوعي وتحطي حدود من غير ما تكوني خايفة، العلاقة نفسها بتعدي بمراحل زي رحلة كده. اول حاجة انك بتكوني مرتبكة. اول ما تبتدي تعبري عن نفسك وعن اللي حواليكي هتحسي ان كل الناس حواليكي تبصلك كده هي مصدومة فيكي، مش لانك غلط لكن لانهم اتعودوا على نسخة معينة منك اللي بتسكت وبتستحمل وبتمشي الدنيا وبتتنازل. فلما يسمعوا لأول مرة أنا مش مرتاحة بسبب كذا، أو أنا محتاجة إن احنا نقعد نتناقش ونتكلم، أو أنا زعلانة وده مهم جدا بالنسبة لي، هيحسوا فعلا إنك اتغيرتي فجأة. بعضهم هيحاول إن هو يختبرك، يشوف هل التغيير اللي جواكي ده حقيقي ولا انت جاية كده شايفة نفسك بس النهاردة، ولا انت بس عاملة حوار وغضبانة مثلا دلوقتي. دي مرحلة طبيعية جدا، ما تخافيش منها واستمري في نفس الخط اللي انت فيه. وخدي بالك لو انت رجعتي تاني في قراراتك، رجعتي تاني نفس شخصيتك القديمة، اللي قدامك عمره ما هيصدقك تاني، هيقولك ده هي بتطلع لها كده يومين 3 وبعد كده نرجع تاني نديها على دماغها فتسكت. طيب تاني حاجة هي المقاومة. المقاومة هنا مش الناس اللي حواليك هي عدوانية، لأ، هم بيبقوا خايفين. اللي حواليك ساعات بيبقى جواهم قلق ان هي ايه ده بدأت تطلب، دي كده العلاقة ممكن تتغير، ممكن تحرك الحدود اللي احنا حاطينها، فممكن انا نفسي اضطر ان انا اتغير. كلهم بيقولوا لنفسهم الكلام ده. فالتفاوض العاطفي بيهز المية الراكدة دي اللي انت بقالك سنين سايباها زي ما هي، بيخلي كل واحد يواجه نفسه. المقاومة دي ساعات بتظهر في شكل مثلا ان هم يقللوا منك، يفضلوا لا احنا لينا عادات وتقاليد انت متغيريهاش، يحاولوا يهربوا، يحاولوا يأجلوا الكلام، او حتى ان هم يتعصبوا. لكن في الحقيقة دي بتكون مجرد كده زحمة بتحصل ودوشة كتير قوي قبل الإصلاح اللي انت هتعمليه. زي ما بيكون كده البيت بيتوضب، فلازم الأول يكون في شوية تراب كده بيطير في الوش. طيب تالت حاجة بتحصل هي إعادة التوازن. هنا بقى بيبتدي السحر بجد، اللي حواليكي بيبتدوا يفهموا انك مش بتزعقي ولا بتضغطي، وانك بقيتي فعلا صادقة مع نفسك وانك محتاجة شوية حاجات. وبتحصل بقى هنا لحظات كويسة جدا، حد هيجي يقولك انا ما كنتش واخدة بالي، معلش حقك عليا، شكرا انك قلتي كذا. حد هيحاول يسمعك حتى لو ما كانش فاهم كل حاجة انت بتقوليها. هيكرروا خطوة صغيرة علشان ده يطمنك، هيعملوا حاجات صغيرة جدا. او حد ان هو فعلا هيطلب منك ان هو عايز يسمعك بجد، حد هيشاركك مشاعره لأول مرة. العلاقات هنا بتتعدل بشكل نفسي انت مش هتتخيليه. دي كده بتبقى عاملة زي كفة الميزان، اخيرا في نقطة جات تعدل كفة الميزان دي. وبعد كده هيحصل لك الاستقرار، هتحسي بقى فيها ان انت في علاقة ناضجة وعلاقة مريحة، مش خايفة ولا بتمثلي ولا انت الضحية المبالغ فيها ولا بتكتمي مشاعرك ولا اي حاجة. هتبقي بتتكلمي بصراحة، الناس بتسمعك، في احترام وحدود وفي تفاوض. هتحسي لأول مرة انك مش محتاجة تقعدي تحمي العلاقة بتاعتك، ولا تقعدي تبرري ولا تخافي من رد فعل الناس. هتحسي انك انسانة مفهومة ومتشافة ومحترمة. وقبل ما اقفل عايزة اقولك حاجة مهمة جدا، انتي ما اتخلقتيش عشان تتحملي فوق طاقتك، ولا عشان تسكتي، ولا عشان تتألمي لوحدك، ولا عشان تبقي كويسة على حساب نفسك. حبيبتي انتي انسانة ليكي قيمة وليكي صوت وليكي الحق انك تطلبي وتعترضي وترفضي وتقولي كل اللي جواكي من غير ما تكوني خايفة، من غير ما تكوني حاسة بالذنب، من غير ما تكوني بتحسي انك بتنزعجي من اللي قدامك. التفاوض العاطفي ده مش قوة على حد، ان ده قوة نفسك انتي، انك تحبي نفسك بشكل صادق، انك تحبي العلاقات اللي حواليكي، انك تعرفي ان العلاقات دي فيها وضوح، هي دي علاقتك اللي هتعيش معاكي. خدي بالك التفاوض العاطفي ده مش خطوة صغيرة، لا ده هيبقى مشوار. مفيش حد ابدا بيبتدي يتصلح من اول مرة ولا من اول تفاوض،
بس كل مرة بتحاولي بتكبري وبتتشافي وبتتصالحي مع نفسك انتي، وبتبيني قد ايه شخصيتك دي من اول وجديد. ممكن حد يقولك انتي بتكبري الموضوع، ممكن حد يقولك انتك ما تستاهليش اصلا ان انا ارد عليكي، ممكن حد يرفض ان يسمعك، وده ما بيكونش نهاية الحكاية. ده بيكون ادراك ان كل الناس مش مستعدة، لكن انتي مستعدة ومستمرة. وفي يوم معين هتبصي وراكي وتقولي انا مش نفس الشخص اللي انا كنت عليه، انا اوضح واهدى واقوى واصدق واقرب لنفسي بكتير. فلو الفيديو ده لمسك اعملي شير واكتبي ايه في التعليقات اول خطوة هتعمليها بكرة، لاني واثقة انك هتبدأي دلوقتي، وواثقة انك هتكبري، وواثقة انك تستاهلي كل العلاقات الصحية اللي في حياتك. ولو وصلتوا معايا لغاية هنا شكرا من قلبي ان انتوا كملتوا الفيديو لغاية الاخر. ما تنسيش تعملي لايك وسبسكرايب للقناة عشان يظهر لك كل الفيديوز الجديدة اللي بننزلها، واشوفك الفيديو الجاي على خير. باي باي.